توكل على الله، سولف. خلينا ابراهيم يسولف معك. ليك بعيد عني. انا بعيد عنك، جاوبيني بس، هذا من وين جبتيه؟ يابا مين هدول؟ يابا انا انت مو مقتنع اني انا مريضة ما فيني اشي، مين هدول؟ يابا مش حكيت لك 1000 مرة انا ما فيني اشي؟ لا مين تخاف يا هدول؟ عمي، يا عمي. طيب لا كلمة تخاف. كلمة كلمة وردي علي فيها. هذا الكتاب من وين؟ أنا ما بدي شيء، بدي تجاوبيني من وين هذا جبتيه؟ ما إلي دخل؟ وإذا بلش بالقرآن بيعرف إذا فيك شيء ولا لا. ما قراش قرآن؟ لا. يابا يابا اطلعوا برا. طبعا. يابا اطلعوا برا، مين هدول؟ طيب بدي أحكي لك شيء واحد. هات يطلعوا. شو اللي بتحكي؟ دقيقة دقيقة. تعرفيني هسه ولا ما بتعرفيني؟ عرفتيني؟ مين أنا؟ بدك تطلعي من الجسد هذا. أنا مش طالعة. عرفتيني؟ أنا عرفتك. مين أنا؟ أنا عرفتك. شو اسمي؟ أنت شو بدك مني؟ شو اسمي؟ أنت شو بدك مني؟ شو اسمي؟ ما بعرف اسمك. كيف عرفتيني وما بتعرفي اسمي؟ أنا عرفتك، بعرف أنت شو بتعمل. شو بعمل؟ يابا يابا طلعهم برا، يابا طلعهم برا، يابا. ايوه بدي الدفتر هذا عشان اطلع برا، اعطيني اياه. لا. اعطيني هذا الدفتر. لا لا. خذوا منها بدون ما تضايقها يا ابراهيم، خذوا منها. بس انت ما بتعرف شو لا بصير. تقرب مني. بس انت مش فاهم. اعطيني هذا الكتاب. لا. اعطيني الدفتر هذا. لا هذا اشي الي. ترى بحرقك جواك، بحرقك وبموتك. بعد عني. هات الورقة. لا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بعد عني. أعوذ ابعد بالله من عني. الشيطان الرجيم. بسم بعد الله عني. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله، أعوذ بعد بالله عني. وعلى الله، ولا غالب يغلب على أمر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد عني، بعد عني. هلا شوية بعدين نرجع لها. تعال. ضايقهاش. دقيقة يا اخوان، اصبر علينا، اصبر علينا، خلينا نريحها. شو اللي معها وحدة. شو صار يا اخوي؟ شو صار مع ان شاء الله لقيتوا له حل؟ والله يا عمي موضوعها صعب. لا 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 والله كل امل بيكم انها تتعافى على ايدكم. توكل. والله ما تعبانة يا اخوي، تعبانة، انت تعبتني معاها والله. لا لا وحد الله يا حجي، وحد الله، انت زي والدنا، توكل على الله يا حجي. وتعبتني وتطلع لحالها من الدار ما بعرف وينها، اللي بروح اجيبها ما ترجع. توكل على الله. توكل على الله. انا بعرف انك بنتك متضرره، وتوكل على الله، ان شاء الله بنحلها مشيئة الله وبقدرة ابراهيم. بالله عليكم ساعدوني يا اخوي، بالله عليكم ساعدوني. توكل على الله يا عمي، توكل انا على الله. نقدر، انا علي بقدر اعمله وبعمله. توكل توكل على على الله. تعال شوفه مرة ثانية. يا الله يا الله يا رب. اللهم صل على الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله. تحملش والله. اطلع برا يابا، مش قلت لك طلعهم برا؟ لا اله. انتوا ايش بدكم مني؟ ايش بدكم مني؟ عرفتيني ولا ما عرفتيني؟ عرفتك، عرفتك. اعطيني صوتك الاصلي. انا عرفتك. احكي معي عرفت صوتك. مين انت. مين انا؟ ابراهيم. مين ابراهيم؟ انا عرفت ان ابراهيم. طيب احكي معاي. خليك بعيد عني. احكي معاي بصوتك. خليك بعيد عني. احكي معاي بصوتك. خليك بعيد عني. احكي معاي. يابا طلعهم برا يابا. احكي معاي بصوتك. يابا طلعهم برا يابا. بسم الله الرحمن الرحيم. مش قلت لك ابعد عني؟ بسم الله لا تقرب الرحمن مني، مش الرحيم. قلت لك بسم الله ابعد عني الرحمن يابا، الرحيم. طلعهم الحمد لله رب العالمين. بعد الرحمن عني. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك بعد نعبد عني. وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد. لا تقرأ قرآن، لا تقرأ قرآن. إياك نعبد وإياك نستعين. لا تقرأ قرآن، اطلع. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله لا إله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو. ضايقهاش ابراهيم. يا الله يا الله يا الله. صوتها بنفرزني. المشكلة مش قادرين نمسكها نهجم عليها عشانها بنت. بيطلع صوتها وبيطلع صوتها وبيطلع. الله يكون بعونها بنتك، والله مضررة كثير. والله يا عمي، والله يا عمي تعبانة تعبانة. استنى نرجع لكم يا اخوان، بس استنى نرجع لكم. لا اله الا الله. يوسف في عندك خلفية بسيطة، تمام؟ بدي اشوفك تتحمل، فوت شوي عليها والله. شوف لي بركي عرفت كمان معين تروح. قول يا رب. بس بدي تشوف طل عليها بس. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا مش راح يسمي، طلي عليه، مش راح يحكي ولا كلمة، بس بدي إياك تطلي عليه. ما بدي شيء. ليش ما دقت يا يوسف؟ اتركها شوي بس دقيقة، بشوف تتجاوب مع غيري. أنت ليش خايفة؟ خلاص أنا عارف. خنقت؟ صح، ما بقول لك أنا مش قادر. أنا مش قادر. الغرفة تكون خنقت، ها؟ لا حول ولا قوة. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسيطة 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 بسيطة. تعالوا. بس بدي أحاول كمان محاولة يا إخوان. اقضب بيوسف شوي والله يا حبيبي. عمي بس خليها تلبس الإشارة كويس. وقول يا رب. يا رب يا رب. الله يشفيك. كيف انت شفتها؟ معجب. تعبان تعبان ظهرك، حاسس بجبل على ظهرك؟ معجب عليها يا بنت. يا عمي البنت اختفت، البنت اختفت يا عمي. البنت اختفت، مش هان يا عمي. شو اختفت؟ البنت اختفت. كيف اختفت البنت؟ راحت البنت يا عمي. طيب يا عمي، بنتي راحت. توكل. وين؟ شوفوا لي وين يا عمي. لا حول ولا قوة، حتى الزلمة بيتضرر. الزلمة نفسه بيتضرر. شو مالك يا عمي؟ البنت اختفت يا عمي. طب تعال. بنتي بنتي اختفت، راحت. لا تخاف. وينها؟ شوفوا لي وينها. مش دائما انت بتفقدها بتقول لي؟ وين بتروح؟ مش عارف، بروح ادور عليه بلقاها انا برا، بس انا جبت. طيب هسه بتطلع معانا عشان نشوف وين نلقاها، تمام؟ تمام. بدل مكانها محل شيء تروح؟ بقول لك بدور عليها. بدور عليها، بدور عليها بلقاها انا على طول، بتروح بروح اجيبها، بس انا جبتكم تساعدوني يا اخو. خلص تمام. كيف طلعت؟ جن اخذها زي ما عرفت انه ما انتبهنا احنا. كنت بتعرف الوسيلة هاي اذا استعملتها معها بجوز تموت كانت. هسه وسيلة خطيرة جدا راح استعملها. بدي تكون استعمل بكل وسائل يا ابراهيم. قول يا رب. حل يا اخي المشكلة. ليه شفا يا اخي؟ ليه شفا؟ ليه شفا ان شاء الله؟ توكل على الله. بدك تروح معانا هسه بالسيارة وتدلنا وين بتروح وين وين بتيجي، بتروح؟ تمام؟ تمام؟ اه. خلينا نطلع من الدار ونقول يا رب. يلا. يلا. انتظرونا يا اخوان. يا عمي لا تقلق. والله يا عمي، والله ما قلب والله، يعني انا رنيت عليكم وبعثت عليكم مشان تساعدوني. الله كريم. مشان قالها تلقوا لي ليه شفا. والله عندي قلت والله اني مريض، والله مريض منها، انا هي مرضي مريضه. توكل على الله. والله مين تعبتني هي، وانا دمها كبير تعبتني. توكل على الله، توكل على الله، ان شاء الله امورك تمام باذن الله. يعني عمي صار لكم شهرين على حالها؟ والله يا عمي صار لي اكثر من شهرين على حالها. كل شوي ما ادري ولا هي طالعه برا، ما بعرف وين رايحة، والله ادور عليها كل الليل. خلص هسه بنقول يا رب، هسه بنشوف كيف. بالله عليك ساعدوني. ماشي يا عمي ماشي، ولا يهمك ولا يهمك. استنى عمي هون احنا؟ بس جينا قبل مرة هون. انا صفنت عشان بعرف ان جيت له هنا عمي، انا بعرف ان جيت له هون، بعرف جيت له هون، بعرف بعرف جيت له هون. مش انا جي هذه اللي جيت هذه لهون. طب ليش ضربتني؟ ها؟ ليش ضربتني؟ سلمى في شيء. جيت بنتي جدك، بنتي شاف لي بنتي، بنتي. بنتك هون؟ بنتي بنتي هون. طب يلا تعال. يلا. ورجيني اياها وينها؟ مش فاهم كيف هيك. هات كشاف، اضرب كشاف. كيف وصل للمكان هذا؟ انا بدي افهم بس. هات الكشاف. في اشي محيرني. حتى بقول لك بنت كل يوم يومين الاقي بتدفي الناس. تدفي الناس هون؟ اه. يلا. شو هذا؟ انت مين؟ انا اول بنت، انا اول بنت، انا اول بنت، بنتي جينا ندور بنتي هون كل يوم انا الاقي بتدفي الناس. انت مين؟ انا ابو البنت، انا ابو البنت، بنتي ما انا ليش رنت عليكم؟ مشان بنتي مريضه، كل يوم بلاقيها بتدفي الناس. ها اذا تعدينا هذا الخط شو راح يصير؟ خلاص تحكيش، احكي لي كلمة، شو بدكم مني؟ بدي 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 تساعدني مشان بنتي تشافي بنتي. بدك بدك بدي منك تساعدني مشان بنتي. طيب إذا تعدينا هذا الخط شو راح يصير بينا؟ ليش بدكم تأذوني؟ أنا شو سويت لكم؟ احكي لي، احنا شو سوينا لكم؟ ليش بدك تأذيني؟ لأنه بنتي. انساني بنتك هسه. انتوا ليش بدكم تأذوني؟ انتوا عالم الجن، ليش بدكم تأذوني؟ شو أنا مسوي لكم؟ ليش هيك رنيت على الزلمة وقلت له بنتي مسحورة شو السبب يعني؟ هيك بتعملوا؟ شو السبب؟ شو بدكم بيه؟ بتقول لي بمقبرة وبنتي بتدفن وكذا. وانت بدكم اياني انتقل من هون، اذا تعديت هذا الخط الله اكبر. انت بتعرف شو راح يصير بينا. الله اكبر. انت عارف شو راح يصير بينا. ابراهيم الله اكبر. عارف. صح. ما بعرف. بس بدي اكشف لك اياه. جيب لي الضوء لانه في حوالينا شغلات كثيرة بتبين. انا شايفها. ما انا هيك. انا شايفها. اذا تعدينا الخط هذا شو راح يصير؟ يا عمي بنتي. لآخر مرة بقول لك انت مين؟ شايف كيف جبناك لهون؟ شايف كيف جبناك لهون؟ شايف جبناك لهون؟ شايف كيف جبناك لهون؟ ثاني مرة تدفنيني؟ تدفنوني؟ طب ليش اذيتوني؟ ليش هيك جبتونا؟ يعني بتخوفوا بي، بتهددوا بي؟ شايف كيف جبناك لهون؟ احنا ما بنهدد فيك. ثاني مرة عن جد بندفنك. كيف بدك تدفنيني؟ احنا بندفنك، مش حكيت لك من اول لا تبلش فيني؟ مش قلت لك اطلع برا؟ صح قلت لك اطلع برا. طب تعالي اذا فيك الشجاعة، اذا انك الشجاعة، عندك شجاعة تعالي قربي. ما راح اجي، هذا المكان مكاننا، اطلعوا من هون، اطلعوا من هون. بدك تسيطر عليها، بدك تسيطر عليها. ايوه سيطر عليها، هذا فخ يعني. فخ؟ هسه نتعدى من هون يصير بينا شيء؟ طيب الرجل؟ هذا هذا الاساس. هذا الاساس. يرخمونيش يا زلمه. بس يعني ما بدكم ايانا نرجع نبلش بيكم؟ شايف شلون؟ شايف شلون جبناك لهون؟ يوسف خليك معي. يعني جيتنا، يعني انتم خدعتوني هيك. هي شايف جبناك لهون؟ شايف كيف جبناك؟ تغير ملامحه. هذا كله يا عمي لأن كله هذا يا عمي لأنه احنا عالجنا. تعال تعال تعال. هاي اخر فرصة لك، هاي اخر فرصة لك. هاي اخر فرصة الي. شو بصير يا ابراهيم؟ شو بيه؟ هاي اخر الله اكبر يا ابراهيم. إيه؟ شو بصير يا ابراهيم؟ الله اكبر. اصلا بيستفزوا بيك يعني. شو الحل يا ابراهيم؟ شو اللي بيصير معنا؟ نأذيهم ولا تتركهم ولا شو؟ خلاص وقف شوي اذا مشان الله يعني. هسه نرجع لكم يا اخوان. هسه شو اللي صار؟ انا مش فاهم. شو الحل يا ابراهيم؟ عمي من اخطر القصص. بسم الله، شو مالك؟ اللي بتصير قاعدة، اللي احنا اللي بتصير. كيف الزلمة تحول؟ شو القصة يا ابراهيم؟ هذا فخ من جن يا عمي، جن، جن نادانا. يا زلمة الجن عنده تطورات زي ما احنا، وعندهم اكثر تطورات منا صارت. طب الزلمة ليش قلب هذا؟ بتحكم فيهم يا عمي وبيعملهم عادي ولا كأنه في إشي، بس عشان يجيبنا على التهلكة زي هيك. فتنا بدوامه. من جن اليهودي، دوامه إلها اول لا. اخ. بسم الله، صوت الرعود هذا. الله الله. ايه شو؟ شو؟ راسي مشان الله. تعال اطلع من هون. هداني هداني. اطلع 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 يا عمي، اطلع اطلع بسرعة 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 بسرعة. في شيء بخبط براسي. يا ابراهيم.